بسم الله، السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، وما تنساوش تضغطوا على زر لايك وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم كل جديد. شكرا. هذا الفيديو هذا خصو للدراري الصغار، ونعطيكم بعض الافكار اللي كنطبقها مع ولادي واللي كتعجبهم. كيمارسوا فيها الرسم، التلوين، التقطاع ديال الاوراق، ولكن بطريقه جديده، طرق مبتكره ولكن بسيطه للغايه. كاينين بزاف ديال الرسومات اللي موجودين في الانترنت، تقدروا تامبريميوهم اولا تقدروا تاخذوهم من المدرسه وديروا لهم فوتوكوبي عندكم في الدار وتجبدوا لهم مره مع الملونات كيعجبهم. واخا ما تكونوش راضيين على النتيجه ديال التلوين، ولكن هما كينميو فيها القدرات ديالهم، ودائما كيتعلموا فيها شي حوايج جدادين اللي حنا ما كنتبهوش لهم. كنشري لهم واحد الكتوبه ديال التلوين اللي هما ما غاليينش بزاف، كيديروا 5 دراهم، فيهم بزاف د الاوراق كيعجبوهم وفيهم تغيير. كل مره فيها رسم جديد او موضوع جديد اللي هما كيعجبهم وما كيحسوش فيه بالملل. وهاد الوراق حتى هما امبريميتهم، تقدروا تامبريميوهم حتى نتوما. كاينين بزاف ديال الافكار في الانترنت، كاينين بزاف ديال الصور في الانترنت. هادو عبارات عن رسومات وفي نفس الوقت هما حروف باللغه الفرنسيه. كل حرف كيمثل واحد الصوره اللي هما كتبقى راسخه لهم في الذهن ديالهم مع هذاك الحرف. ويمكن لكم تستعملوا حتى البابي كليسون فوق هاد لي بابي، تعطيهم كريون وتخليهم يرسموا فوق من هاد الحروف ويلونوهم باللون المناسب لكل رسم. وهذه الفكرة هذه تعمدتها من أشياء ملموسة، خضر وفواكه كنلمسوها كل نهار باش ينميو الفكر ديالهم، الذكاء ديالهم، الالوان، الاسماء ديال هاد الاشياء اللي كنستعملوها دائما. تقدروا
تعتبروها خضر وفواكه أو لا حيوانات أو نباتات. كاينين بزاف الافكار اللي تقدروا تطبقوهم في الرسم وفي التلوين وفي التسميات. وغادي ندوز لفكره واحده اخرى اللي هي بسيطه ولكن مفيده بزاف بزاف، وما الكرتونات ديال الفرماج. هاد الفرماج كنجمعهم كيكونوا حتى الوسط ديالهم واحد الدوارات اللي كيكونوا فارقين هاد الطبقات، كنخبيهم ما كنرميهمش، كنقطعهم كنلصقهم بسكوتش من الجناب، كنكتب فيهم الالفابي ريكتو فيرسو. من الوجه كنكتب الماجيسكول ومن الجهه الاخرى كنكتب المينيسكول. منها كتفرق ما بين لا لتر، منها كتعلم الفرق ما بين الماجيسكول والمينيسكول، كتعقل على كيفيه ديال الكتابه، وكتخدمهم بديار اشياء دائما ملموسه، كنتعلموا شي حاجه جديده وكترسخ دائما في العقل ديال الوليد الصغيور. بالنسبه للارقام كذلك كتبت الرقم من الوجه والظهر ديالو كتبتو بالحروف. تقدروا تلصقوا الوان من الوجه ومن الظهر ديالها تكتبوها بالحروف، مثلا تلصقوا ورقه فيها لون برتقالي وفي الظهر ديالها تكتبوا اورانج او لا برتقالي، او لا تلصقوا خضار وفواكه وفي الظهر ديالهم تكتبوا الاسامي ديالهم بحال كيوريتكم. كاينين بزاف الافكار وبزاف ديال المواضيع تقدروا تداولوها وتقدروا تجبدوا منها وتبتكروا منها اشياء اللي هي بسيطه ولكن بالنسبه للطفل كتفرحوا بزاف وكينمي فيها القدرات ديالو. وهنايا انا ابرميت واحد الوريقات، هي شجره مكونه من اشكال هندسيه دي فورم جيومتريك، عباره عن مستطيل، مثلث، شكل بيضاوي،
دائره، قرص، نجمه، كاينين بزاف ديال الاشكال. يقدروا الوليدات ياخذوا البابي غومي والمقص وهما يقطعوا بيديهم، يشوفوا الشكل ويحاولوا يطبقوه، او ياخذوا هذوك الاشكال اللي صاوبوا وهما يلصقوها وهما كيعرفوا الفرق ما بين شكل بيضاوي، شكل دائري، المثلث والنجمه. كيهز القرص كيديها لبلاصتو، كيهز شكل بيضاوي كيديه لبلاصتو، ما كيديش البلاصه اللي دائري الى اخره. يقدروا ياخذوا كذلك البابي غومي بالالوان، وكل لون يحطوه مع الشكل اللي غادي تعطيهم. مثلا تقول له صوب ليا دائره حمراء او مستطيل اخضر، هما كيعرفوا فين الورقه اللي غياخذوا، الشكل اللي غادي ياخذوا، الطريقه اللي غيخدموا بها، كيفاش غيلصقوه. هما كيدوزوا فيه وقت طويل، كيمارسوا فيها شي حاجه كتعجبهم، كيستافدوا منها. حتى هاد الفكره كتعجبني بزاف ديال الالوان والدائره ديال الالوان. كيقطعوهم ويلصقوا كل لون في المكان المناسب ديالو بلا ما تقولوا لهم هذا اسود، هذا احمر، هذا ازرق. كتعجبهم بزاف. اولا تعطيهم تصبغوهم بالصبغه المائيه، تعطيهم الالوان قدامهم لي بانسو، تخليوهم يلونوا كما بغاو، كل لون على حده بالشكل اللي بغاو بالطريقه اللي بغاو، بلا ما تعاتبوهم الى وسخوا حوايجهم ولا قاشوا في الارض. كاينين بزاف د الحوايج اللي تقدروا تفادوا بهم هذوك الشيء، ولكن المهم هما تصبروا مع وليداتكم وهما يفرغوا هذوك الطاقات ديالهم، يمارسوا شي حوايج اللي هما جدادين، وانتم تعاونوهم باش ينميو القدرات والطاقات ديالهم والمواهب ديالهم والمهارات ديالهم. سمحوا لي على الصوت ديالي لانني ضربني شي شويه البرد. انا متاكده بلي هاد الافكار غادي يعجبوا الوليدات الصغار، لان كلنا ملي كنا صغارين كان كيعجبنا نكتبوا في الحيوط، البيبان البلاكارات، نكتبوا في الحوايج، الباب ديال الثلاجه. بزاف د العادات خايبه تقدروا تعوضوها افكار وعادات سليمه زوينه ومفيده. انا كنوصل لنهايه الفيديو، نتمنى انه يكون عجبكم. ما تنسوش تضغطوا على لايك. بالنسبه للناس اللي غادي يلتحقوا بنا جدد، اكتيفيو الجرس باش يوصلكم كل جديد. موعدنا ان شاء الله مع فيديو قادم باذن الله. السلام عليكم.